Que tu es en couple؟ غادي نخليها لكم حتى الاخر. على بالي عندي بزاف ما بنتش في يوتيوب، على بالي malheureusement يوتيوب ماشي كيما تيك توك ولا انستغرام، حط story، ولا تيك توك تاع مونتاج تاع تمتم. ياو يوتيوب فيه خدمة كبيره، وانا en ce moment مازال ما عنديش PC لي مونتاج، شغل نقدر ندير مونتاج شباب غير خويا اللي عنده، وخويا باش نريح نحلل فيه كل يوم ما خليني ندير montage، non، j'ai ma fierté. Donc voilà، على بها راني نطول. البارح في انستغرام قلت لكم في story بلي j'ai décidé ندير FAQ. D'ailleurs الناس اللي ما يتبعني في انستغرام، ندير لكم انستغرام هنا ولا هنا، ما بايش على حساب ال montage. Donc voilà، في story تاع البارح قلت لكم posez لي les questions اللي تحبوهم، même يكونوا خاطئين على les animes ولا les séries، المهم posez برك باش ن répondre لكم. La vidéo كي تكونوا تشوفوا فيها اليوم، parce que انا tourn يتها شوية من قبل، حتكونوا تشوفوا فيها le jour de mon anniversaire. ما تنساوش تقولوا لي joyeux anniversaire في les commentaires، ça me ferait plaisir. Ouais، l'anniversaire تاعي le 8 اوت، درت 23 ans. المهم نبداو ب la première question. La première question، والله c'est la première، posاتها لنا ياسمين، posات la question la plus importante: شو اسمك؟ واش الاسم ديالي؟ اسمي تين هي نان. واش معناتها تين هي نان؟ معناتها celle qui se déplace beaucoup، وهي c'était une reine تاع توارق. دوكا ما ندير لكمش la définition تاع الاسم، اللي يحب يشوف الاسم واللي يحب يعرف اكثر يروح لجوجل. روحوا la deuxième question: ورينا خوك. Je sais pas لما راكي تهضري exactement، parce que عندي زوج. Je sais pas est-ce que راكي تهضري على اللي شفته في يوتيوب ولا اللي شفته في انستغرام، je sais pas. نهار décider انتي وتكوني sûre على من راكي تهضري نوريه لك. La question اللي موراها: T'as un travail ou pas؟ Sinon t'es la meilleure, continue comme ça. Merci. Non, je ne travaille pas. مازالني نقرا. اسمعوا هذه مليح. جاوبيني، وين تسكني؟ شحال في عمرك؟ واش افضل انيمي عندك؟ اعطينا انيمي. اذا في علاقه، اذا تحبينا، شكون خير، يابان ولا كوريا؟ اختي هذا ماشي سؤال، هذه اسئلة paragraphe journal، ما عرفتش على واش ن répondre لك. شحال في عمري؟ في عمري 22 سنه، بصح كي تكونوا نتوما تشوفوا la vidéo يكون في عمري 23 سنه. واش انيمي عندك؟ ناروتو، مازال ناروتو، حيقعد ناروتو. ناروتو هو افضل انيمي عندي الاول، يعني ما كاش اللي يديرو بلاصتو، مستحيل. اذا في علاقة تحبينا، ما فهمتش، يعني est-ce que نحبكم نتوما الناس اللي تبعوني؟ Logique. شكون خير، يابان ولا كوريا؟ La vérité هذوما les deux pays اللي راني vrai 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 حابة ن visiter هم. بصح لو كان دوكا تجو تقولوا لي نعطوك billet واحد خيري بين Japon ولا Corée، نقول لك Japon. Les animes منا ناروتو تما راكو شايفين، même si الاخرين BTS، mais الله غالب. اسمعوا هاد السؤال، سؤال مهم مهم: واش علاقتك بيوي العالميه؟ هذا ماشي سؤال، يعطيك شحال خطره شفتو هذا السؤال، ماشي خطره، ماشي زوج، ماشي ثلاثه، شفتو تعاود. دوك نحكي لكم الحكايه. بيوي كنت نخدم معاه، شغل كي كنت بديت في التيك توك، شاف la vidéo تاعي تاع ايتاشي، كانت هذيك الفيديو شغل مشات شوية هذيك الفيديو، donc شافها، contactاني، قال لي voilà est-ce que نخدمو كيف كيف، راني حاب ندخل في المحتوى تاعي un truc تاع les animes منا. قال لي بلي هو يدير محتوى تاع ال gaming وتاع les PC منا، même si انا داك الوقت كان خاطيني شويه، mais كنت ماذا كيما نقولوا expérience جديدة في domaine ما نعرفوش، donc قلت pourquoi pas، et c'est une expérience اللي vraiment ندمت عليها parce que تعلمت بزاف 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 من بيوي. De mon côté en ce moment عندي شغالاتي، هو de son côté عنده شغالاتو. Et sinon علاش ما دارش هذاك المحتوى؟ ترجع لي بزاف هاد la question، علاش ما دارش هذاك المحتوى اللي هضرتو عليه تاع les animes؟ ماشي la faute ديالي، سقسيوه هو. فبيوي فنيان، العبد ما يكذبش، فنيان. Mais sinon je ne regrette pas اللي خدمت معاه، تعلمت بزاف بزاف عفايس. Et pourquoi pas، وين ما تعرفوا، بالك je vais me lancer في ال gaming، نولوا نلعبوا des jeux في تويتش. Oui، pourquoi pas في تويتش. هذا ما بيش هذا سؤال ولا هضره، معليش نقراه لكم. انا اعتقد انك لا تزالين ناقصه بعض الشيء، بعض الشيء. اتفق معك في بعض الاشياء لكن اختلف معك في اشياء اخرى، وبالتوفيق. شكرا. قلتها بفمك، اتفق معك واختلف معك، يعني كل واحد رايو، يعني ما يديرش منك انت انسان خير وما يديرش مني انا انسانه ناقصه، وما يديرش منك انت انسان ناقص وما يديرش مني انا يا خير، كل واحد رايو et c'est comme ça. Ton meilleur personnage في ناروتو؟ Le meilleur personnage ديالي في ناروتو كاكاشي. قالت لك هذه your biggest fear، l'accent ب l'anglais par contre. What is your biggest fear؟ Ellie so much and I think you're the prettiest. تقبتها، لازم نتعلم l'anglais، عبالكم لازم en urgence. حسن، my biggest fear. My biggest fear, les insectes, je pense. Ah, les insectes, c'est ma phobie. Je pense que c'est ça. Les insectes. Ah ouais, phobie. Phobie. كاين عندي فوبي واحدة أخرى، الزلزلة. حق ربي العزيز، انا كان كي تجي الزلزلة pour moi ماشي الزلزلة، pour moi c'est la fin du monde. هادو هما my biggest fear. واش demandات لنا لينا؟ T'as acheté وين sticker تاعك تاع كاكاشي؟ Donne-nous le compte Facebook. Ça fait 20 fois que je le demande. Désolée, mais لو كان شفتها كان راني répondيت لك. Alors راكي تحكي على هذا مشيتوش في كاش compte ولا دخلت الفيسبوك ال marketplace كتبت كاكاشي sticker، هذا ما كان. خرج لي واحد sticker، دخلت فيه، هضرت مع واحد البنادم، قلت له انت شغل راك تبيع في الاخر؟ قال لي ايه، mais ما كان مع الاول ما باليش تاع كاكاشي، بان لي لوفي باين. قلت له est-ce que كاين كاكاشي؟ قال لي oui هاوليك. مع اللي شفتو قلت واش إيه ما شفتوش la coque ديالي تاع Vampire Diaries؟ شو شحال شابه، وكاين l'année 1864. الناس اللي شافت Vampire Diaries على بالهم هاد l'année هادي شحال تعني لنا حنا les fans تاع Vampire Diaries. وشنو هي الحاجة اللي خلاتك تولي اوتاكو؟ واش هي اول حاجة جذباتك ليهم؟ هادي question. Alors تمنيني لو كان نقول لك باللي وليت اوتاكو على جال هاد الاغنية. Oui، مور هاد الغنية بديت نلعب واحد ال jeu اللي كنت نلعبو بكري جوه 2010 هكاك. تفكرتو هاد ال jeu، شغل كي شفت l'animation منه تفكرت هاد ال jeu، بديت نلعب هاد ال jeu. J'ai adoré هاد ال jeu. En fait شغل c'est une histoire اللي juste نتا اللي تخير le choix تاعك في هاد l'histoire. Donc قلت ça serait bien شغل لو كان نلقى une histoire mais بلا ما نخير، شغل نقعد غير نشوف في l'histoire. Et ben تفكرت بلي كاين un truc اسمه les animes. من بعد قلت كي كنت صغيرة كنت نشوف ناروتو، علاش ما نعاودش؟ وكان يعجبني ناروتو، يتسمى علاش ما نروحش نعاود ناروتو؟ Et ben هكا بدات l'histoire مع ناروتو اسانكا وجاو كاع les animes. بعد ولات عندي une passion، نحب نهضر على هاد الحفايس مع الناس منا. بعد هذيك درت يوتيوب ودرت تيك توك، حاصون حكاية طويله. لو خيروك بين زوج، كيبوب وبين les animes، وشنو تختار؟ واش تخيري؟ زعما انا واش نخير؟ Bon اكيد انا انسانه ما نقدرش ما نسمعش غنى، نشعل la clim parce que حنموت سخانه دوك نجي. انا قلت لكم ما نقدرش ما نسمعش غنى، عبالكم شغل ما يقدرش يجوز نهار بلا ما نسمع غنى بلا كيتمان في ودني، مستحيل. و les animes حاجة واحدة اخرى، كيفاش تقدروا تقارنوا les animes مع الكيبوب؟ Je pense que راكو ديروا هاد la comparaison parce que في زوج ملازم منا، mais en vrai ça n'a rien à voir, donc impossible تقدر تتخلى على حاجة. تينا ورينا les stickers لي موراك، ورينا les stickers bref لي موراك ومنين جبتيهم؟ كيما الحكاية تاع كاكاشي قلت لكم منين جبتها. Et sinon les stickers دوما لي مورايا شريتهم من HB Manga. شكون عضوك المفضل في فرقه BTS؟ V هو العضو ديالي المفضل في فرقه BTS من le début حتى la fin. نا تعرفوني كي نسقيك في بنادم، c'est bon. شوفوا هذا قال لي c'est quoi your MBTI؟ هاد la question نشوفها بزاف. En vrai je sais pas trop ce que c'est, mais عندي بزاف من اللي درت le test. Bon باش نكذب عليك ما concentrيتش مليح مع هذاك le test، ما نكذبش عليك. ونهار درت le test شوف واش خرج ليا، دوك نقول لكم ال résultat اللي خرج لي. قالوا لي بلي نتيا INTP. قولوا لي في les commentaires واش معناتها INTP. INTP يعني انا وشنو؟ فهمتوا؟ قولوا لي انتو واش معناتها INTP. Donc voilà، نهار درت le test خرج لي بلي انا INTP. مرحبا بك في المغرب. Merci beaucoup يا الناس، انت تاني مرحبا بك لهنا في الجزائر، نتهلاو فيك. I love you so much. L'accent تاعي c'est de la merde. I love you so much, you are my favorite girl, answer me please. ايا مالك يا عمري يا عمري، merci, ça me fait vraiment plaisir. Oh وقبيل هضرت لكم على la coque تاع Vampire Diaries، شوفوا واش posات لنا la question. You choose Elena or خال non mais sérieusement l'accent تاعي تاع anglais لازم يتسقم. You choose Elena or Catherine، كاتارينا كما يعطيها كلاوس، واعطينا رايك على كل وحده بين الينا وكاترين. كاترين انا نشوفو déjà كي تشوفوني نشوف les séries ولا les animes، j'aime les filles اللي عندهم un caractère، فهمتوا؟ Caractère. Et كاترين عندها caractère، و si شفتوها هكاك c'est une peste, c'est parce que عندها une histoire. الينا تقلقني، je sais pas اذا je suis la seule، قولوا لي الا نتوما. Elle m'énerve وشغل bon même si elle a eu شغل une vie difficile. Mais والو والو بالنسبة لكاترين، ونشوفها تشكي بزاف alors que الاخرى elle a vécu كاع هذاك الشيء وهكذاك و elle fait genre ما كان والو، فهمتوا؟ Et j'aime ça، j'aime ça، que ce soit في الدراري ولا في البنات. راكم شايفين شنو هو اصعب موقف طحتي فيه؟ Bon، الموقف اللي نخاف نطيح فيه، شغل ما نحبش نطيح فيه ونخاف نطيح فيه، je sais pas، شغل انا شوفوا والله على بالي بلي شحال من واحد يقولها، بصح والله بالك فيا كاع les défauts، الكذب ما عنديش. وكي نقول لك باللي صرات هاد العفسة اعرفوا باللي صح صرات. ونكره نطيح في موقف تاع ما عنديش les preuves باش نبين لك باللي هذيك هي la vérité وما تامنيش، فهمتوا؟ هذا هو الموقف اللي نخاف نطيح فيه، شغل كي واحد ما يمنيش alors que راني نقول la vérité، c'est juste que ما عنديش des preuves. هذا الموقف vrai vrai نخاف نطيح فيه. من واش تعلمتي من les animes؟ بزاف عفايس، ما نقدرش ن imaginer حياتي نعاود نولي لحياتي اللي كانت قبل. شغل دوكا je suis plus heureuse وعندي une passion جديدة ومنا بزاف امور. Déjà دوكا كي راني حاكمه كاميرا وعندي le courage راني نهضر منها، alors que انا ماشي هكا. انا كنت انسانه بزاف ندير على الهضرة تاع الناس، بزاف بزاف عفايس. شغل لو كان نبدا نحكي لكم بزاف عفايس اللي شغل les animes بدلوني بزاف. Voilà، من الاخر je suis plus heureuse. شغل كي تلقى une passion ولا تلقى un objectif في حياتك ولا un but في حياتك راك حاب ديرو، et ben voilà، شغل la vie ما يوليش عندها un sens لو كان ما يكونش عندك un but ولا un objectif في حياتك، شغل تعيش باش تعيش، فهمت؟ Les choses qui te laissent toujours positive, de l'homme idéal chez toi. Sinon, on t'aime de ouf. Je vous aime aussi. Déjà, الحاجة الأولى. الحاجة ال deuxième، الحاجة اللي تخليني دايما، سبحان الله، déjà قبيل هضرت على هاد العفسة، c'est que les animés بزاف، ما تقدروش تعرفوا شحال اثروا عليا من هاد العفسة. شوفوا، انا ما نحب انا نمد للناس الطاقة السلبيه، ما نحب الواحد يعطي لي الطاقة السلبيه، ما نحب نشكي لهم، ما نحب يشكيو لي، فهمتوني؟ Et sinon وشنو l'homme idéal؟ اي شفت الصفات كاع اللي موجودين في كاكاشي، هادوك هما الصفات اللي نحبهم. Un homme اللي شغل malgré le passif تاعو، malgré ce qu'il a vécu، بصح يريح fort، يريح courageux وما يشكيش بزاف. وشنو تاني؟ ايه، une personne اللي elle est là pour toi، اللي elle t'encourage، اللي elle t'accepte كيما انت ولا كيما انت، surtout هادي اللي elle t'accepte كيما انت ولا كيما انت. Et voilà، une personne gentille. اسمعوا هادي، هادي شابه. Quel est ton personnage préféré في Tokyo Revengers؟ Moi c'est Mikey. انا من الاول من اللي بديت Tokyo Revengers وانا نقول لكم باللي نحب دراكن، صح ولا ماشي؟ قلتها لكم في تيك توك، قلتها لكم في انستغرام. من بعد كي بديت نقرا مونغا، enfin دوكا كملت مونغا واني نستنى في chapitre جديد، تلفت تلفت، ما عرفت لا نخير شيفويو، لا عرفت لا نخير باجي، ما عرفت لا نخير مايكي parce que عجبني بزاف، ما عرفت لا نخير هذا كوكو اللي يشبه ليفاي. عباكم انا قلبي ضعيف من ناحية تاع ليفاي، هذاك الشبه اثر فيا بزاف، كنت نقول ليفاي يشبه له. دراكن اللي من الاول وانت تحبيه وانت يا ومنا، وانا عباكم كي نصق في الحاجة ما نطلقش. من بعد هذيك واش قلت له لخويا؟ قلت له بالك راني ن hésiter grave بين دراكن مع مايكي. واش قال لي؟ قال لي من الاول كنتي تقولي بلي تحبي دراكن، قال لي كي لحقتي hésité تي مع مايكي عارفي بلي وليتي تحبي مايكي. Donc je pense، je sais pas، مايكي، je pense que مايكي a pris le dessus، je pense، je pense. راكم شو الله يضيق لي كي قلتها لكم، كي خلاص كي pour moi كي نخير حاجة من الاول c'est bon هكذا. Donc c'est la première fois que j'ai changé d'avis, hein. C'est la première fois. Ouais, Mikey me plaît. Enfin, je sais pas بالك مع la fin يولي يعجبني دراكن، ça dépend. Mais en ce moment, Mikey là يعجبني في Tokyo Revengers. Après قلت لكم كاين تاني شيفويو اللي c'est un amour، هذاك البنادم تاني يعجبني بزاف. كاين باجي يا كاع. هنا تعرفوا à quel point هاد l'animé بزاف هارب، شغل بزاف ابدعوا في les personnages كيما نقولوا. I purple you girl so much. ان شاء الله تنجحي في حياتك وتحققي les projets اللي راكي حابة. انا تاني نتمنى لك تحققي les projets تاعك. Enfin c'est هادي c'est une fille اللي كانت من les abonnés الاولين كاع تيك، je l'aime trop هاد الطفلة، دايما نحكي معاها. Donc نتمنى لك تحققي انتيا تاني النجاحات تاعك كاع. Et merci اللي راكي لهنا من الاول. Voilà، merci beaucoup. هاد la question c'est un ami اللي posé ها لي. سمعوا هادي، دوك يتقبوك ب les questions تاع est-ce que t'es célibataire؟ انت هنا وانا هنا. هذا c'est un ami من ال lycée. عندي بزاف les amis من ال lycée مازالين en contact معاهم. Yes، c'est l'amitié. حسن، effectivement كاين بزاف les questions est-ce que t'es en couple ou pas. هادي j'ai décidé ن répondre ها après. مع الاخر. Je sais, je suis horrible, effectivement. Yes اسلام، كيفاش عرفتي les animes وعلاش ما توليش ديري كل يوم 5 les vidéos؟ يعجبوني بزاف les vidéos تاعك، love you. Oh ma chérie, love you too, love you too. اي والله. كيفاش عرفت les animes؟ قلت déjà كيفاش عرفت les animes. 5 les vidéos بزاف، 5 les vidéos, mais voilà, je suis heureuse, je suis contente اللي عجبوك les vidéos تاعي، merci beaucoup. نروحو la question تاع est-ce que je suis en couple. 1 2 3. Non, je ne suis pas en couple. Le jour où نكون en couple نقول لكم ان شاء الله، نهار نلقى l'homme de mes rêves, le Kakashi de mes rêves, le Levi de mes rêves, et ben je vous dirai. الحصون يا جدكم، هذاك الغير قريب رمي التليفون، ما كاش عباك وكان راني مت. Voilà, merci اللي قعدتو حتى الاخر تاع la vidéo. J'espère تكونوا عرفتوا اكثر عفايس عليا، وما تنساوش ديروا j'aime في la vidéo، ونتلاقاو في les vidéos الجايين. 覚えて。